بسم الله الرحمن الرحيم. نحن حرائر مسلاتة نترحم على كل شهداء ليبيا الحبيبة ونؤكد دعمنا الدائم لثورة 17 فبراير وانضمامنا تحت المجلس الوطني الانتقالي الممثل الشرعي والوحيد للشعب الليبي، وأن ما يقوم به ثوار مسلاتة الآن فيض من غير، ونحن نساء مسلاتة بالكامل قلبا وقالبا دعما لثوارنا في هذه الجبهة، والذين سوف يسطرون بدمائهم التاريخ المعروف لأرض العلم والجهاد، أحرار أرض العلم والجهاد مسلاتة. عاشت ليبيا حرة مستقلة! عاشت ليبيا حرة مستقلة!